الله يرحم مرحوم والدي كان ينقل، يقول العقود الخراساني، وهذا الرجل الذي كان له منصب كبير في العلم، وهذا الرجل إلى اليوم علم في العلم في كل العالم الشيعي بكفايته. الكفاية تدرس في كل الحوزات العلمية الشيعية، حتى إذا في أندونيسيا الحوزة كفاية يدرس فيه. الله ما جعله يعتبر، وهو كان رئيس جهتين، رئيس الدنيا ورئيس الدين. والدي كان يقول إن في زمانه كان في النجف الأشرف 13,000 طالب علم دين، وهم حكام في ذلك اليوم، لأنه هو في عهد القجرية الحكام في البلاد كانوا رجال الدين، فهو أيضا رئيس دين ورئيس دنيا وله قوة هائلة، ويجب أن تقرأوا أحوال هذا الرجل العظيم صاحب الكفاية. في الحقيقة أحوال هؤلاء العلماء الإنسان إذا قرأها يعترف بضلالته أمامهم، وأن أي قول كانوا هؤلاء من الشخصية العلمية أو من الشخصية الدنيوية السياسية والاجتماعية والاقتصادية. هذا الرجل والدي كان ينقل عن والدي لتلاميذه، كان ينقل أنه مجلسه كان عامرا بأكابر رجال السياسة وبالمجتهدين الذين هم حكام البلاد. وفي وصفه قال شاعر: يطوف حول منبره 5 مئين وكلهم بارع في الفضل مجتهد. يعني أنه كان يدرس على 1500 إنسان يجلسون تحت منبره، و500 منهم مجتهدون وعلماء. يقول أن هذا الرجل وهو شايب، كلكم تعلمون أنه كبير السن، إذا كان يرد في مجلسه الغاص بالكبار مو مثل مجلسنا العادي، كان إذا يرد في مجلسه ولو طالب علم صغير يقرأ ألفية ابن مالك يقول له احتراما بكل قامته، ثم يجلس ويتوجه إليه: صبحكم الله بالخير أو مساكم الله بالخير، ثم يشرح في كلامه مع السياسيين الحاضرين في مجلسه أو مع الطلبة أو مع المجتهدين أو مع أصحاب الحاجات. وهو أول من دك الدكتاتورية في إيران كما تعلمون في قضية مشروطة، وقضية مشروطة أيضا يجب أن تقرأ